السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نديرو معكم جولة جديدة في سوق السيارات. اليوم وغادي نشوفوا مجموعة ديال السيارات المستعملة في المغرب بأقل من 10 المليون، بموديلات وأثمنة مختلفة، ويمكن تلقاو من بينها السيارة اللي كتقلبوا عليها. خليكم معنا حتى لآخر الجولة باش تشوفوا جميع السيارات وتاخذوا فكرة على الأثمنة والعروض الموجودة في السوق. وإلا مازال ما اشتركتيش معنا في القناة اشترك دابا وخلي لايك، ويلا نبداو الجولة ديالنا. اول سيارة معنا اليوم رونو كليو كامبوس، كتجينا موديل 1999، deuxième main، هي الثانية ديالها. بالنسبة لل kilométrage ضاربة 237 ألف كيلومتر، موتور فيها مازال مليح، 1.2، faible consommation ما كياكل والو. ال vidange يلاه نبدل ليها، la chaîne يلاه مبدلاتها هي، jamais accident. وبالنسبة لثمن السيارة كيطلب 38 ألف درهم، يعني 3,160,000 ريال. السيارة رونو سينيك موديل 2011، السيارة كتجينا ديزل يعني مازوت، موتور فيها dCi 6 ديال الخيل. وبالنسبة لثمن السيارة 90 ألف درهم، 9 المليون. السيارة فيات باليو موديل 2003، السيارة ضاربة 224 ألف كيلومتر، فيها vitres électriques، رادار ديال ال parking. وبالنسبة لثمن السيارة 28 ألف درهم و500، يعني 2,170,000 ريال. كما كتشوفوا السيارة مازال نقية، kilométrage كما كتشوفوا. معنا رونو لاغونا موديل 2009، كتجينا مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية كتخلص 700 درهم العامرة كما كيقول. وبالنسبة للثمن 50 ألف درهم، يعني 5 المليون. رونو سيمبول، السيارة كتجينا غازوال موديل 2010، العامرة، la clim، البنوات ب4 جداد، الصالون مازال نقي كيف ما كتشوفوا. السيارة كتواجد مدينة الرحمة. وبالنسبة للثمن 62 ألف درهم، يعني 6,040,000 ريال. معنا بيجو 89، يعني بيجو موديل 89، الديوانة 92، البنوات مازالين جداد، الموتور مازال نقي، جي وركب. بالنسبة للثمن 15,000 درهم، يعني 1,5 مليون. السيارة شيفروليت اوبترا كتجينا موديل 2007، فيها l'essence، فيها 8 ديال الخيل. وبالنسبة لثمن السيارة كيطلب 42,000 درهم، يعني 4,040,000 ريال. اللي بغى اي سيارة او بغى يتواصل مع مولاها مباشرة بدون وسيط، فقط يكتب لي اسم السيارة وغادي نصيفط ليه رقم الهاتف ديال صاحب السيارة مباشرة، ولا غادي تلقاوهم في اسفل التعليقات. السيارة فورد فوكس موديل 2013، السيارة كتجينا نقية كما كتشوفوا، صالون نقي. وبالنسبة لل kilométrage ضاربة 330 ألف كيلومتر، la boîte manuelle، السيارة carte grise مهلي فيها مولاها. وبالنسبة لثمن السيارة 97 ألف درهم و500، يعني 9,150,000 ريال. السيارة كيا ريو موديل 2003، كتجينا essence، centralisée، la clim، volant assisté. 4 البنوات مازالين جداد، écran Android، radar de recul. بالنسبة للثمن 35,000 درهم، 3,100,000 ريال، يعني 3,5 مليون. السيارة Renault Super 5 كتجينا موديل 90، ديوانة 98. السيارة نقية كما كتشوفوا، مهلي فيها مولاها، وحتى من الجوانط يمكن مبدلين، يمكن الومنيوم، ما عرفتش بالضبط. السيارة نقية كما كتشوفوا. وبالنسبة لثمن السيارة 16,000 درهم، يعني 1,120,000 ريال. سيارة نقية. سيارة بيجو 206 موديل 2010، ديوانة 2014، deuxième main. سيارة مازال نقية، الموتور HDi، siège pilote، la clim centralisée، جوانط الومنيوم، صالون مازال نقي كما كتشوفوا. ال chimie والزيت يلاه مبدلين دابا شهر. وبالنسبة لثمن السيارة 74,000 درهم، يعني 7,080,000 ريال. السيارة ال Renault Mégane 3 موديل 2012 كتجينا dCi، la boîte manuelle، démarrage la carte، فيها la clim العامرة كما كيقول مولاها، vitres électriques. بالنسبة لثمن السيارة 96,000 درهم، يعني 9,120,000 ريال. السيارة Fiat Punto موديل 2015، W Maroc، خارجة في المغرب. كتجينا السيارة ديزل مازوت، فيها 5 ديال الخيل، faible consommation، ما كتاكل والو. وبالنسبة kilométrage ضاربة 200,800 كيلومتر. ال options فيها جوانط الومنيوم، airbags، la clim، caméra de recul، vitres électriques. وبالنسبة لثمن السيارة كيطلب 74,000 درهم، يعني 7,080,000 ريال. السيارة بيجو 301 موديل 2017، بالنسبة لل kilométrage ضاربة 130,000 كيلومتر. البنوات مازالين جداد. السيارة essence، 7 ديال الخيل، داخل السيارة نقي كما كتشوفوا. وبالنسبة لثمن السيارة 76,000 درهم، يعني 7,120,000 ريال. السيارة نقية تبارك الله. السيارة بيجو 208، سيارة كتجينا ديزل مازوت، سيارة موديل 2018، kilométrage ضاربة 116,000 كيلومتر، العامرة jamais accident. وبالنسبة لثمن السيارة 100,000 درهم، يعني 10 المليون. السيارة نقية كما كتشوفوا. وارقام اصحاب السيارات غادي تلقاوهم كاملين اسفل الفيديو، الا ما لقيتيهمش غير كتب لينا اسم السيارة او الموديل ديالها وغادي نصيفطوا لك رقم الهاتف. سيارة بيجو 301 كتجينا موديل Allure، موديل ديالها شهر 8 2013، سيارة مازوت، عمرها كانت كسيدة، فيها carte grise، يجيو مع جوج سوارد ديالها original، جوانط الومنيوم، la clim digitale، الزاج ب4 électrique، rétroviseurs électriques، airbags، ABS و ESP. kilométrage ضاربة 290,000 كيلومتر. بالنسبة لثمن السيارة 87,000 درهم، يعني 8,140,000 ريال. السيارة كتواجد بمدينة بني ملال. وصلنا لنهاية الجولة، ونتمنى تكون السيارات اللي شفنا اليوم عجباتكم. الى عجبكم الفيديو ديروا لايك واشتركوا معنا باش يبقى يوصلكم كل جديد. والى عجباتك شي سيارة من اللي شفنا خلي لي اسمها في التعليقات، وانا نحاول نوفر لك رقم مول السيارة باش تقدر تتواصل معاه مباشرة بدون اي وسيط. الله يرزق كل واحد فيكم السيارة اللي كيتمنى ويبارك لكم في الرزق، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وجولة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.